السلام عليكم، لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اللهم ارحمنا برحمته الواسعه. طلبوا الله سبحانه وتعالى الله يرحمنا الله يرحمنا الله يرحمنا. اليوم راه كانت صلاه الاستسقاء، يعني تقريبا ربما في المغرب كامل. المهم هنا عندنا قامت صلاه الاستسقاء، ولكن كنظن راه كاع المدن المغربيه كما تنقولوا الوقت حاكت. اللهم لك الحمد والشكر. نطلبوا الله سبحانه وتعالى الله يرحمنا برحمته الواسعه، والله يعمل ربي هو يغفر لنا ويسمح لنا على الاخطاء ديالنا وعلى الذنوب ديالنا. هادشي اللي كاين. نطلبوا الله سبحانه وتعالى الله ينزل الغيث الله ينزل الغيث الله ينزل الغيث. راه سبحان الله العلي العظيم، راه حنا كنمشي للعروبيه راه كنشوف الناس تحاكت بزاف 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 بزاف، سيرتو اللي عندهم مدخول من البهيمات ومن النعيجات ديالهم وداكشي. راه حمدناك يا ربي وشكرناك، اللهم لك الحمد. وعرفتوا حتى دابا راه هاد النزله ديال البرد، راه ملي ما كتكونش الشتا راه كيكون واحد سبحان الله العلي العظيم، كيكون كتجي واحد لاكريب كتجي صعيبه بزاف، ولا الوليدات ولا الناس الكبار. وهذا الشيء راه كان عندي انا في الدار، هذا الشيء كان عندي في الدار، لا الزوج ديالي ولا الدري الصغير. الزوج ديالي تقريبا راه واحد الاسبوع دابا وهو حالته حاله، ولكن حمدنا ربي وشكرناه. اليوم ان شاء الله بحول الله ما بغيتش نقوي معكم الهضره، وانما غادي نجي وغادي نعطي واحد الوصفه اللي ما غاديش نحلف بالله، وانما غنقول لكم واحد الوصفه اللي خطيره ومجربه. حنا ما جناش الدواء للدار نهائيا، من غير الدواء ديال السخانه، من غير شي حاجه ديال الصداع ديال الراس والسخانه هو اللي جبناه. اما بالنسبه للحنجره او بالنسبه للصدر راه ما دخلناش حبه ديال الدواء، ما دخلناهاش. ان شاء الله بحول الله غادي نبارطاجي معكم هاد الوصفه اللي انا درت في الدار ديالي. تقريبا درتها ليهم واحد 3 ايام، هي تقريبا راه من النهار الاول كتبان النتيجه، ولكن واحد 3 ايام وانا دايرها في الدار. الحمد لله والشكر لله، شربنا منها كاملين، حتى انا وولدي الاخر شربنا منها، واخا ما كاينش سميتو، واخا ما فيناش الحمد لله ما جاناش هذا الريح، شربنا منها. وكنتمنى من الاخوات اللي يدخلوا معنا القناه يدعمونا بلايك، كيدخلوا ما كيديروش لايك. ما غاديش بنادم ما سبحان الله العلي العظيم تدخل تكتب لك تعليق وتخرج، راه ما عمرنا غادي نتعاونوا وما عمرنا غنطلعوا. حنا بالنسبه للقنوات الصغار ما عمرنا غنطلعوا وما عمرنا غنتعاونوا، حيت سبحان الله العلي العظيم كلشي كيبغي يطلع بوحدو، وراه اللي ما يكونش مصفي راه ما غاديش يطلع لا هو لا هذا لا الاخر لا الاخر. نتعاونوا بالصدق مع بعضياتنا، وراه اللي سبحان الله العلي العظيم راه اللي تبغي لخوك راه يجيبوا لك ربي حتى لعندك. المهم نبداو ان شاء الله. هذا كاليتوس، يعني ماشي اي شجر، هذا الشجر عطا الله الشجر ديال هذا بحال شكل الكاليتوس، ولكن لا بنادم يقلب على هذا الكاليبتوس. هذا انا راه مشيت جبت كما تنقولوا حنا ديك النقيله ديال الكاليبتوس، هذه جبتها من البلاصه فين تيقرا ولدي. شوف غير دوك الوليدات اللي جايين خارجين، هادو راه عندي تقريبا من السبت، راه بدا كما تنقولوا حنا بدا تيلوى شويه، ولكن راه زوين. هاد الكاليبتوس راه الانسان يدخل يدير جوجل ويشوف الفوائد ديالو للصحه، راه مخير، هذا راه ما عنده حتى شي ضرر. يعني اللي خداه على يعني حسب ما فاتش الحد ديالو، راه كل حاجه كما تنقولوا حنا ملي كتفوت الحد ديالها راه كترجع للضد ديالها. هذا راه مخير بزاف، وراه واحد العلاج بالنسبه للحنجره والصدر، راه فعال سبحان الله العلي العظيم. المهم هنا انا عندي الكاليبتوس، الطريقه اللي درت انا في الدار عندي. غادي ناخذوا هاد الكويميله، وغادي ناخذوا وريقات ديال الكاليبتوس بحال هكا، واخا يلوى ولا واخا يكون كاع يعني كارم في الظل راه مزيان، غير يكون الكاليبتوس ماشي الشجر. حيت كاين الناس دابا غيفهموني، الناس اللي عارفين الشجر دابا راه يقدر واحد يمشي يجيب اي شجر ويسحبه هو الكاليبتوس. لا، الكاليبتوس راه بوحدو سبحان الله عنده واحد الريحه مجهده بزاف، وراه هو اللي تيصيبوا منه، هو اللي عنده داك السيرو اوكاليبتين سيرو، راه منه من الكاليبتوس. كنا تيقولوا السيرو الخضر بكري، يقولوا السيرو الخضر بحال هكا. تناخذوا هذه بالنسبه للناس اللي كيبغيو يديروا البخار، كنقولوا حنا العرقه. هذا كما درت انا قلت لكم، غادي نوريكم اشنو درت. هنا عندي واحد شويه ديال الخزامه، بقى عندي شويه ما حيت انا استعملت هذا الشيء، وشويه ديال البابونج، وعندي عويده تاع قرنفل، وعندي حامضه، وهنايا عندي شويه وريقات غير صغار شويه تقريبا. عندي هنا شي، المهم بالنسبه للوليدات الصغار ما غتفوتش واحد 3 الوريقات يكونوا بحال هكايا، شي 3 الوريقات. الكبار راه غادي يدير شويه، بالنسبه للكبار راه غدير شويه، المهم شي 10 الوريقات ولا شنو هما. هنا راني غاسلاهم ودرتهم في الكاس، وغادي ندير ليهم هنايا واحد
10 الحبات ديال القرنفل، حيت هذا الشيء غادي نشربو انا دابا، واحد تقريبا واحد الحبات 10 ديال القرنفل، ونحيدوا لهم هذاك الشابو ديالهم بحال هكايا. وغادي نستعمل واحد 2 وريدات ديال ولا بحال هكا شي، غادي ندير هكايا قد هكايا ديال البابونج، ها هو هكا ديال البابونج. وهنا هاد البابونج والخزامه والقرنفل اللي عندي هنايا مخلطين، انا راه كتبغي ديري معلقه كبيره ديال الخزامه وكدير قرنفل، حيت هذا غير بخار يعني ما عنده باش غادي يضرك. هذا الخزامه انا سالات ليا مع استعملتها، سالات ليا بقى عندي هاد شويه صافي. وغادي نخويو عليه الماء وغادي نديروه يطيب. هذا كيبقى كما قلنا تديري في ديري تخشي في واحد المالطه وتغطي راسك وتبقاي تستنشقي هذاك الكاليبتوس، تبقاي تستنشقي. وهذا الشيء اللي درنا دابا يعني يتبخ، راه تقدر تستعملو حتى يومين ولا 3 ايام، يعني كل نهار تسخنيه وتبوخي عليه، كل نهار تسخنيه وتبوخي عليه. هنا انا خديت مثلا هاد نص عصير ديال هاد الحامضه، غادي نخليه كما قلت لكم، وغادي نجيب الماء طايب هنا وغادي نخويه على هذا بحال هكا. صدقوني والله العظيم تبعتوا هذه الوصفه يومين 3 ايام والله ما تحتاجوا للدواء، ما تجيبوش. ما كنبغيش نحلف بالله سبحانه وتعالى، ولكن والله ما تحتاجوه، لان هذا الشيء جربته انا عندي في الدار. هنايا غادي نستعمل هاد نص حامضه، هاد القشور ديال نص حامضه غادي نستعملوه هنا في البخار صافي. وهاد الخليط هذا كتخليه يطلق مزيان، تخليه يطلق مزيان. وملي كيبدا يبدا يبرد كما تنقولوا حنا على جهه الشراب، يعني باش تقدر تشربيه، هذيك الساعه عاد تزيد له الحامض. ما تزيديش الحامض وهو سخون، باش هذاك باش ما تمشيش الفوائد تاع فيتامين سي اللي كاينه في الحامض، وكتبقى الفائده ديالو. هذا ممكن دراري صغار كما قلت لكم غديروا يعني القياس، وتقدروا تغرغروا ليهم به وتديروا شويه العسل الحر ويشربوه. الناس الكبار حتى الدراري الصغار غديروا لهم شويه الحامض. بالنسبه تقريبا من هذيك، بالنسبه لي انا ولدي عندي 8 سنين عطيتها ليه، والناس الكبار راه غادي يشربوها هكايا بلا ما يديروا لا عسل لا حتى شي حاجه. كما قلت لكم يغرغروا به حتى هو ويشربوه، وفي الاخر ملي يبدا يبرد تزيدي بحال هكايا الحامض. ولكن كما قلت لكم حتى يبدا يبرد باش ما تمشيش الفائده ديال الحامض. المهم كنتمنى ان شاء الله بحول الله هذه الوصفه تعجبكم وتنال الاستحسان ديالكم وتنفع الناس اللي عندهم هاد يعني هاد دابا تبارك الله راه كاين هاد النزله راه على كل شيء. دابا انا كنشوف جيراني كل شيء طيح، وسبحان الله العلي العظيم راه بزاف الناس دابا اللي داروا هاد الوصفه هذه ديال الكاليبتوس وجات معاهم مزيانه. كنتمنى حتى الناس مساكن اللي ما قاديش يبغيو، اللي ما بغاوش يشريو الدواء ولا ما عندهمش يشريو، هاد الوصفه هذه راها فعاله بزاف. كما قلت لكم لا الغرغره ولا الشريب، هاد النزله دابا اللي كاينه تاع البرد راه قلت لكم راه شي حاجه اللي رحمه ديال الله سبحانه وتعالى. المهم نتمنى هذا الفيديو يعني ينال الاستحسان ديالكم ويعجبكم. وكما قلت لكم بحال هكا كتخليو هذه تبخ مزيان مزيان، وتجي وتغطي راسك بشي بحال هكا بشي ملايه ولا شي مانطه هكا، وبنادم يبقى كيستنشق في هذا الشيء، يستنشقو مزيان حتى يعرق ويتغطى ويبقى في هذيك المانطه حتى يعني يحيد منه هذاك العرق اللي جا من هذا الخليط. ونتمنى ان شاء الله الشفاء للجميع. هذا الشيء اللي كاين كما تنقولوا هذه العرقه هذه راها زوينه بزاف، الله يشافي الجميع. راه هاد النزله راها صعيبه. المهم سمحوا لي الا نكون قويت عليكم قوه الهضره وداك الشيء، وانما راه والله الا هاد المرض راه سبحان الله العلي العظيم. كنشوف انا كما قلت لكم جيراني راه كلشي مريض، الله يشافي الجميع. المهم الى اللقاء في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمه الله.